المغرب 3 والمغرب 3 والمغرب 3 3 3. المهم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هانتوما كتشوفوا، راه كنتفرج في الماتش، باغي المنتخب يربح لان احنا مغاربة وبغيناه يربح، بغينا يتاهل والغيرة ديالنا على الوطنيه ديالنا. راه المغاربة راكم عارفينهم، راه كيموتوا على بلادهم. ولكن اليوم الحد هبطت باش مشيت انا نتقدى في السوق ونتقدى السلعة ونتقدى، وشفت شي حوايج، والله الا حشومه، والله الا حشومه. راجل شاري بيضة قدها بلديه ب50 ريال، قال لي كون ما الضرورة ديال العلاج والله ما ناخذها، ما عنديش. واحد حط السلعة كيبيع فيها وقال، قلت ليه مالك؟ قال لي السلعة غاليه، ما شراها من عندي حد. مول الحانوت كتمشي لعندو، قلت ليه واش باقا ال client ولا هذا؟ قال لي النص في السلعة ما بقاش كيشريها من عندي حتى شي واحد حيت غلات. سولتو على الزيت الليترو، اويلي، 450، 480، كان 270. نيدو داك السطل زاد فيه 1000 ريال. دابا انا كنشجع المنتخب، بغيتو يربح، لكن المنتخب تا هو راه خصو يربحني، خص انا نربح، حتى انا نكون عايش بخير وعلى خير. دابا غير هاد المعادلة هادي بغينا نفهموها، بغينا نفهموها، الله يرحم لكم الوالدين. واش نعيشوا في القهره ونشجعوا المنتخب وندافعوا على بلادنا؟ حنا مقهورين، الناس راه كتموت بالجوع، الناس راه ما بقاتش كتشري كيف ما كانت. اقسم بالله حتى الناس كتجي للزباله بالليل وكتهز الخضره، كتجمعها من الزباله، الا لقات بطاطا، الا لقاو بصله. قسمت لكم بالله كيديروا لنا العيالات مساكن النقاب باش كيهزوا الخضرة اللي لقاو في الزباله. هادي تخليني انا نشجع شي منتخب ونجلس في القهوة بعدا هذوك اللي كيجلسوا في القهوة ومتبعين الكره، هذوك ما مسوقين، ما عارفين واش السلعة واش غلات ولا لا. كاع اللي خارج وما عارفش اشنو واقع في الهري او في الجوطيه راه بخير، ضاحك، ناشط. راه خصنا نتعاونوا، الله يرحم باكم ما ديروا معنا شي حل، راه حنا غادي نتقهروا وراه تقهرنا، راه الناس راه كتموت بالجوع. لا اله الا الله، حسبنا الله ونعم الوكيل. دابا الهضرة كثيرة ولكن رجعت الله. انا عندي غير واحد السؤال، هما هاد الناس اللي زادوا علينا في السلعة واش ما عارفينش راسهم غيموتوا؟ راه غادي يموتوا، غيمشيو، غيبقى التاريخ كيهضر عليهم خايب. هادو فقروا الناس ديالهم اللي شادينهم، حشومه. نديروا الملحة في الطعام ونعيشوا، خليونا نعيشوا في وسطكم حتى يدير الله شي تاوة الخير. شو تا السما ما بغاش تصب، تا السما ما بغات طيح لنا تا قطرة، راه بذنوبنا هادشي. ايوا كيف ما كان الحال غنبقاو مغاربة وغنشجعوا المنتخب هاد الطعريجه، وديما مغرب، ديما مغرب الرن. وراه ديما ضاحكين المغاربه، راه ما كنملوش، ازمة ولا ما ازمه، ديما ضاحكين.